السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلابي الأعزاء، طلاب الصف السابع، اليوم درسنا مهم كتير وحلو. رح نحكي عن العلاقة بين الزوايا، العلاقات بين الزوايا. أول إشي عندي الزاويتين المتقابلتين بالرأس، زاويتين متقابلتين بالرأس. طبعا هدول الزاويتين بينتجوا عن تقاطع مستقيمين، وكل زاويتين متقابلتين بالرأس إلهم نفس القياس. يعني لو هاي 50 هاي بتكون إيش 50. هدول الزاويتين المتقابلتين بالرأس بينتجوا عن تقاطع مستقيمين، وكل زاويتين متقابلتين بالرأس إجمالهم بيكون إلهم نفس القياس. إذا تنتج عن تقاطع مستقيمين، وكل زاويتين متقابلتين إلهم نفس القياس. هدول بالنسبة للزاويتين المتقابلتين بالرأس. عندي النوع الآخر من الزوايا اللي هما الزاويتين المتجاورتين. الزاويتين المتجاورتين هم زاويتين إلهم نفس الرأس وإلهم ضلع مشترك ولا تتداخلان. أوكي، إذا الزاويتين المتجاورتين هم زاويتين إلهم الرأس نفسه ولهما ضلع مشترك. هدول زاويتين اسمهم متجاورتين. الزاويتين المتتامتين هم الزاويتين اللي مجموعهم 90 درجة، يعني بشكلوا لي زاوية قائمة. الزاويتين اللي بشكلوا لي زاوية قائمة هدول اسمهم متتامتان، هما الزاويتين مجموعهم 90 درجة. يعني هاي الام يعني قياس الزاوية 1 زائد قياس الزاوية 2 90 درجة. يعني مجموع قياس الزاويتين هدول لازم يطلع 90 درجة، بيكونوا عندي بشكلوا لي زاويتين متتامتين. النوع الرابع من الزوايا هم الزاويتين المتكاملتان اللي هم بيكون مجموعهم 180 درجة. المتتامتين 90 درجة، المتكاملتين بيعملوا لي 180 درجة. وعندي هون قياس الزاوية 1 وقياس الزاوية 2 بيساوي 180 درجة. إذا عندي 4 أنواع من الزوايا اليوم تعرفنا عليهم، اللي هم الزاويتين المتقابلتين بالرأس، هم بينتجوا عن تقاطع مستقيمين بيكونوا متقابلتين بالرأس وإلهم نفس القياس. إذا هم زاويتين بينتجوا عن تقاطع مستقيمين، وكل زاويتين متقابلتين بالرأس لهما القياس نفسه. الزاويتين المتجاورتين هم زاويتين بيشتركوا بنفس الرأس وفي بيناتهم ضلع مشترك. هما زاويتين لهما الرأس نفسه ولهما ضلع مشترك ولا تتداخلان. الزاويتين المتتامتين اللي هم بيكون مجموعهم 90 درجة بشكلوا لي زاوية قائمة. الزاويتين المتتامتين بيكون مجموعهم 90 درجة بشكلوا لي زاوية قائمة. أما الزاويتين المتكاملتين بيكون مجموعهم 180 درجة بشكلوا لي زاوية إشمالها مستقيمة، بشكلوا لي زاوية مستقيمة. سهلين كتير الزوايا. إذا المتتامتين بشكلوا لي 90 درجة، المتكاملتين 180 درجة. المتتامتين بيعملوا لي زاوية قائمة، المتكاملتين بيعملوا لي زاوية مستقيمة. المتقابلتين بالرأس بيكون لهم نفس الزوايا وهم ينتجوا عن تقاطع مستقيمين. والزاويتين المتجاورتين لهم نفس الرأس وفي بيناتهم ضلع مشترك. عندي هون المثال الأول بحكي لي استخدم الشكل المجاور، وبدينا أحكي عن زاويتين متقابلتين بالرأس. رح هاي وهاي هون، هاي زاوية وهاي زاوية، هدول التنتين متقابلتين بالرأس. CPK
بحكي كي بي سي نفس الإشي، كيو بي واي، كيو بي واي. أوكي، هدول زاويتين إيش مالهم؟ متقابلتين بالرأس، سي بي كي و كيو بي واي. أوكي، زاويتين متكاملتين، زاويتين متكاملتين، جاي متكاملتين يعني بيعملوا لي 180 درجة. إيش هم زاويتين متكاملتين؟ عندي سي بي سي بي ال، هيها سي بي ال هاي الزاوية، و اي بي سي هاي الزاوية. هدول زاويتين ايش مالهم؟ متكاملتين. هدول زاويتين متكاملتين. وطالب مني كمان اوجد زاويتين متجاورتين. الزاويتين المتجاورتين يا اما بحكي هيك كي بي ال مع سي بي ال، او مثلا بحكي هدول متجاورتين، هاي الزاوية مع هاي الزاوية، بيناتهم إلهم نفس الرأس وبينهم ضلع مشترك، إلهم نفس الرأس وبينهم ضلع مشترك. المثال الثاني بيحكي لي استخدم الشكل المجاور لإيجاد قيمة كل مما يأتي. عندي هذا الشكل معطيني إياه ومعطيني الزوايا، وبحكي لي بده ياني أوجد قيمة كل مما يأتي. طبعا هون هاي اسمها واي. اوكي، بدي اوجد قيمة كل مما يأتي. هاي الام يعني قياس الزاوية اس واي اتش، اس واي اتش، بده هاي الزاوية. هاي ايش مالها؟ هاي زاويتين ايش مالهم؟ متقابلتين بالرأس، ينتجان عن تقاطع مستقيمين، ينتجان عن تقاطع مستقيمين بيكون إلهم نفس القياس. إذا هاي متقابلة بالرأس مع هاي، فإيش مالها؟ هاي 30 درجة. أوكي، بده قياس الزاوية AYE، AYE هاي الزاوية بده قياسها. هاي 90، فهاي هيك كلياتها 90. وبما إنه هدول الزاويتين بشكلوا لي 90، يعني هدول الزاويتين ايش مالهم؟ متتامتان. بما انهم متتامتان يعني مجموعهم كم؟ 90. مجموعهم 90، فرح احكي 90 ناقص 30، بدي اطرح من هاي 30 شو بصفي؟ 60 درجة. معناته هاي الزاوية AYE كم؟ 60 درجة. 60 درجة. ليش؟ لأنها متتامة مع 30، لأنها متتامة مع 30. وهيك بنكون حكينا عن العلاقات بين الزوايا يا سابع، ويعطيكم العافية.